الشخير هو ذلك الصوت الأجش الذي يحدث أثناء تنفس الإنسان في نومه نتيجة لانسداد ممرات الهواء بصورة ما. في بعض الأحيان قد يشير الشخير إلى حالة طبية خطيرة، أو أنه يكون مصدر لإزعاج الشريك الآخر، وهو أمر لا يستهان به. ما يقرب من نصف البالغين يشخرون بين الحين والآخر، كما أن الأطفال قد تصابوا بالشخير أيضا. ويحدث الشخير عندما يمر الهواء المتدفق من خلال الأنسجة المرتخية في الحلق، مما يؤدي إلى اهتزازها أثناء التنفس، وبالتالي حدوث صوت غير طبيعي. تغيير نمط الحياة مثل فقد الوزن وتجنب شرب الكحوليات قبل الذهاب إلى الفراش أو النوم على أحد الجانبين كلها عوامل تساهم في إيقاف الشخير، بالإضافة إلى أن تركيب بعض الأدوات الطبية وإجراء الجراحة من العوامل المساهمة في علاج الشخير، على الرغم من عدم ملائمتها أو غير أهميتها لكل شخص يعاني من الشخير. أعراض الشخير: بالإضافة إلى الإزعاج الذي يسببه الشخير، فالأعراض تشتمل على الإفراط في النوم أثناء النهار، وصعوبة في التركيز، واحتقان الحلق، وعدم الراحة أثناء النوم، والشرقة ليلا أثناء النوم، وعدم انتظام ضربات القلب. إذن ما هي أسباب الشخير؟ هناك العديد من العوامل التي تساهم في إصابة الإنسان بالشخير، مثل تشريح الفم والجيوب الأنفية، أو شرب الكحوليات، أو الإصابة بالحساسية، أو نزلات البرد، أو الوزن الزائد. عندما ينتقل الإنسان من النوم الخفيف إلى النوم العميق، ترتخي العضلات في سقف الفم واللسان والحلق، كما أن الأنسجة في الحلق ترتخي إلى الحد الذي يجعلها تهتز وتسبب انسداد لممرات الهواء. وكلما تعرضت ممرات الهواء للانسداد، كلما كان تدفق الهواء غير سلس في خروجه، وكلما ازداد اهتزاز هذه الأنسجة، كلما كان صوت الشخير أعلى وأعلى. العوامل التالية هي من الأسباب التي تؤدي إلى الشخير: تشريح الفم، سقف الفم المنخفض الغليظ، أو تضخم اللوزتين أو الأنسجة في مؤخرة الحلق تعمل على إحداث الضيق في ممرات الهواء. اللهاء، وهو ذلك الجزء من الأنسجة المثلثي الشكل المتدلى من الحلق، يكون كبيرا في الطول، مما يعوق تدفق الهواء ويزيد من الاهتزاز. الإرهاق وعدم النوم جيدا: إن متوسط ما يحتاجه الإنسان لينال القدر الكافي من النوم من 7 إلى 9 ساعات يوميا، لكن الغالبية العظمى من الناس لا تستطيع الحصول على الراحة الكافية في ظل متطلبات العصر الحديث وظروفه المتطورة، وبالتالي يعاني الإنسان من التعب أو الإرهاق التراكمي. وهذا الإرهاق التراكمي يساعد على ارتخاء العضلات التي تعمل على بقاء ممرات الهواء مفتوحة، والذي يؤدي بدوره إلى تلف هذه الممرات ويساعد على زيادة الشخير. الزيادة في الوزن: زيادة الوزن والسمنة تصيب الحلق أيضا وتساهم في ضيق ممرات الهواء. شرب الكحوليات: قد ينجم الشخير عن شرب الكحوليات بكثرة قبل الخلود إلى النوم، فالكحوليات تعمل على إرخاء عضلات الحلق وتقلل من الدفاع الطبيعي لانسداد ممرات الهواء. مشاكل الجيوب الأنفية: احتقان الأنف المزمن والتواء أو اعوجاج الحاجز الأنفي قد يساهم في الشخير أيضا. انقطاع النفس أثناء النوم: الشخير يرتبط أيضا بانقطاع النفس أثناء النوم، وفي هذه المشكلة الخطيرة فإن أنسجة الحلق تسد ممرات الهواء وتمنع الإنسان من التنفس. وانقطاع النفس أثناء النوم يتميز بالشخير العالي الذي يعقبه فترات من السكون عند توقف النفس أو تقريبا شبه توقفه. في بعض الأحيان لا يحدث الانسداد الكامل، ويظل الشخص يشخر ويصبح ممر الهواء ضيقا للغاية، مما يجعل تدفق الهواء غير ملائما لاحتياجات الشخص. والافتقار إلى الأكسجين وتزايد نسبة ثاني أكسيد الكربون ترسل إشارة لاستيقاظ الشخص، مما تجبر ممرات الهواء لكي تفتح مع صوت الشخير العالي. وهذا النمط من التنفس يتكرر عدة مرات أثناء الليل. ولكي تشخص حالة الإنسان بانقطاع النفس أثناء النوم لانسداد ممرات الهواء، فإن بطء النفس أو توقفه لابد وأن يحدث 5 مرات على الأقل في الساعة أثناء النوم. عوامل الخطورة: من العوامل التي تزيد من مخاطر التعرض للشخير: الرجل أكثر عرضة للإصابة بالشخير عن الإناث، والسمنة، حيث الأشخاص التي تعاني زيادة الوزن تصاب بالشخير أو انقطاع النفس أثناء النوم لانسداد ممرات الهواء. ضيق ممرات الهواء: هناك البعض من الأشخاص التي لديها بشكل طبيعي تضخم في حجم اللوزتين ولهات طويلة أو تضخم الأنسجة في مؤخرة الحلق، مما يعمل على ضيق ممرات الهواء مسببة الشخير. الاضطرابات الأنفية: إذا كان هناك خلل خلقي في ممرات الهواء مثل اعوجاج الحاجز الأنفي أو المعاناة المزمنة من انسداد الأنف،
والتي تزيد معها احتمالات الإصابة بالشخير. الشخير قد يكون علامة لاضطرابات أخرى أخطر، ويعتمد ذلك على سبب الشخير، ومن المضاعفات التي تتصل به النوم نهارا، ومشاكل في العلاقة الزوجية، وصعوبة في التركيز، واحتمالية الإصابة بضغط الدم المرتفع أو فشل القلب أو السكتة الدماغية، تزايد احتمالية الإصابة بنقص الانتباه أو فرط النشاط، وخاصة بين الأطفال التي تعاني من توقف النفس أثناء النوم، الوقوع في براسن حوادث السيارات لعدم تناول القدر الوافر من النوم. قد يوصي الطبيب أولا بتغيير نمط الحياة عند محاولة علاج هذه الحالة الصحية، وكذلك فقد الوزن وتجنب شرب الكحوليات بالقرب من ميعاد النوم مع تغيير أوضاع النوم. وإذا لم تساهم هذه العوامل في التخلص من الشخير، فقد يلجأ الطبيب إلى التالي: أجهزة الفم، حيث أجهزة الفم هي نوعا من الأجهزة التي تركب في الفم من أجل تقديم وضع اللسان وسقف الفم، مما يجعل ممرات الهواء مفتوحة. وإذا كان الخيار باللجوء إلى أجهزة الفم، فلا بد من الزيارة الدورية لطبيب الأسنان مرة على الأقل كل 6 أشهر أثناء العام، للتأكد من أن الحالة لا تزداد سوءا، ومرة كل عام بعد الاطمئنان من استقرار الحالة مع هذا التركيب الفموي. ومن الآثار الجانبية المرتبطة بهذه التركيبات ألم بالفك، والشعور بعدم الراحة في عضلات الوجه، والضغط المستمر الإيجابي لممرات الهواء، وفيه يتم ارتداء مسك ضاغط على الأنف أثناء النوم، وهذا المسك متصل به مضخة صغيرة تجبر الهواء على الخروج من ممراته التي تجعلها مفتوحة. هذا المسك يمنع الشخير ويعالج انقطاع النفس أثناء النوم، إلا أنه مفضل أكثر لعلاج حالات انقطاع النفس أثناء النوم. وهناك البعض من الأشخاص التي لا تتكيف مع الصوت المزعج المنبعث من المسك، لذا لابد من استشارة الطبيب قبل الاستسلام، لأنه من الممكن إجراء بعض التعديلات. الجراحة التقليدية يتم إعطاء الشخص فيها مخدر كامل، حيث يقوم الجراح باستئصال الأنسجة الزائدة ويعمل على تضييقها، نوع من أنواع رفع الحلق. من الآثار الجانبية المرتبطة بالجراحة التقليدية النزيف والعدوى والألم واحتقان الأنف. جراحة الليزر، وهي تسمى بجراحة اليوم الواحد، حيث يخرج الشخص من المستشفى أو من عيادة الطبيب بمجرد الانتهاء من إجرائها. يقوم الطبيب فيها بحمل أداة صغيرة عن طريق اليد بها إشعاعات لتقصير اللهاة واستئصال الخلايا الزائدة المتضخمة التي تسد ممرات الهواء في سقف الفم، والتي تعمل على تقليل الاهتزاز. وقد يحتاج الشخص معها إلى أكثر من جلسة لإحداث الفاعلية المرغوب فيها وللسيطرة على الشخير. جراحة الليزر لا يوصى بها لانقطاع النفس أثناء النوم، ومن الآثار الجانبية المحتملة مع هذا النوع الجراحي هو التعرض للألم والعدوى والنزيف واحتقان الأنف. استئصال الأنسجة بتردد الموجات الإشعاعية. في هذه النوعية من الجراحة يقوم الأطباء باستخدام إشارات من تردد الموجات الإشعاعية قليلة الكثافة لاستئصال جزء من أنسجة سقف الفم اللينة لكي تحد من الشخير. يمكن إجراء هذه الجراحة والخروج بعدها من المستشفى في نفس اليوم، حيث يستخدم معها المخدر الموضعي. وعن مدى فاعلية هذا الإجراء الجديد، فما زالت هناك الحاجة إلى إجراء مزيد من الدراسات، وبوجه عام فإن هذا الإجراء أقل ألماً عن باقي أنواع جراحات الشخير الأخرى. من أجل الوقاية من الشخير أو الإقلاع عنه، يتم اتباع الخطوات التالية: التخلص من الوزن الزائد، فكلما قل حجم الحلق كلما اتسعت ممرات الهواء. النوم على أحد الجانبين، والنوم على الظهر يجعل اللسان يتدلى إلى الخلف في الحلق، مسببا ضيق في ممرات الهواء والإعاقة الجزئية لتدفق الهواء. لذا يتم النوم على أحد الجانبين مع محاولة رفع الرأس عدة سنتيمترات باستخدام المزيد من الوسادات الصغيرة. الشرائط الأنفية اللاصقة التي توضع في الأنف تساعد على زيادة مساحة الممرات الأنفية وتعزز التنفس، لكن هذه الشرائط غير فعالة مع انقطاع التنفس أثناء النوم. علاج احتقان الأنف أو انسدادها: الإصابة بالحساسية أو اعوجاج الحاجز الأنفي يحد من تدفق الهواء خلال الأنف، وهذا يجبر الشخص على التنفس من الفم، وبالتالي ازدياد احتمالات الشخير. عدم الإفراط في استخدام مزيلات الاحتقان عن طريق الرش أو تلك الأقراص عن 3 أيام على التوالي، لأنها تزيد من الاحتقان. إذا لم يوصي الطبيب بغير ذلك، سؤال الطبيب عن أدوية إسبري الاستيرويد إذا كان الاحتقان مزمنا. ومن أجل تصحيح الحاجز الأنفي قد تكون هناك حاجة لإجراء الجراحة. الحد من شرب الكحوليات والمهدئات، والامتناع عن شرب الكحوليات قبل الخلود للنوم بحوالي 2 على الأقل. وقبل أخذ أي نوع من أنواع المهدئات لا بد من إخبار الطبيب بحالة الشخير قبل أن يصفها للشخص. فالمهدئات والكحوليات والأقراص المنومة
تعمل على إحباط الجهاز العصبي المركزي، مسببة إرخاء مفرط في العضلات بما فيها أنسجة الحلق. بالإضافة إلى ذلك، إذا توقف الإنسان عن التنفس نتيجة لانسداد ممرات الهواء، فقد يستغرق البدء في العودة للتنفس مرة أخرى فترة أطول، لأن الكحوليات والمهدئات تثبط من قدرة المخ على اليقظة من النوم. الشخير من الحالات الشائعة، وتوجد العديد من المنتجات المتاحة مثل سبراي الأنف وعلاجات الطب البديل للتغلب على هذه المشكلة، على الرغم من ثبات عدم فاعلية معظمها. يساعد الغناء على التحكم في عضلات سقف الفم والحلق العلوي، وهناك دراسة أولية توصلت إلى انخفاض نسبة الشخير في المشاركين في تمارين الغناء الموصى بها لهم على مدار 20 دقيقة في اليوم لمدة 3 أشهر، وكان المشاركون كلهم من البالغين الذين بدأوا الشخير في سن كبيرة ولم يعانوا من اضطرابات أنفية أو سمنة. لكن الحاجة ما زالت موجودة إلى إجراء المزيد من الاختبارات بخصوص ممارسة الغناء في علاج الشخير. وهذا كل ما لدينا لنقدمه لكم في حلقة اليوم. نشكر لكم حسن المتابعة. إن أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة، وانشر الفيديو مع أصدقائك. مع تحياتي، في أمان الله.